سلام سلام فتواتن كورانن أما العالم تركو نشانالي بيتسب ببزلخمو سلامكم بزح ترف يرلي كبرات حواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخم نيلو معنتي فيديو زخون كعني كم تلمد على تاو شرفي بزالي محراقا ويكعابة حوالا إلوين بنا إيتيوبيا نقدي بانكي كموين بالعلمتان زي شرفاني كلي بانكتات إن من ينزل حبيرنا كرينا سكعبيري فزاهن خطكتاتلو بأخرتي عدم نشانالي حدش تزهمكم سبسكرايب نبرات زهمكم كعا لايك شير نغوركم نختبرتات عني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كابلبي إنا مسكن كوية دق عبيت وين معري مباركس لو معنتي ترسلسته ويكعا جانواري ترسلسته ويكعا جانواري عسرت حدا زرزر هاجرات كمن أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج كويت يونايتد عرب أميريت درهم سعود عرب ريال أومان ريال جوردان بحرين إسرائيل شكل وزت زبول إنا كالرئي سنايت أنحيت سناي مكة تال بمجمرة أنريون أمريكا دولار يخون بايزوي لو معنتون شرفي بدعم وثيقي إزولو هم معلتنا معلتي وثيقي زولو حدا مهرات كم زقلت وزلو دما دولار بانكي سكاكل تميت أرش خمسة أتنا بس أرلي معلاقاس خمسة لستميت أرش كمز اليوم مهران زنا كاغورو زلو معرف سلازي كبرات حواتي يا إثيوبيا سريشكم جنزبكم منهم تحزي كم كوينو ببزلهم و ناي وجه جنزب حسكم موتة تصنح أيو زمكار مالتيو كبرات حواتي مباركسني أمريكا دولار بلو معنتلت بناي إثيوبيا نقد بانكي 250 حدن قرشن ناتي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15 شحن حدن 260 كجزاء وعللو دولار بناي وجاجن بانكي 250 كلتن قرشن ناتي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15 شحن كلتا 295 قرشن أيو كجزاء وعللو دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعابة حوالا 289 قرش النبي 0.8 سنتيمن شرف كلو 100 دولار 10 شحن شعت 200 قرشني بازي حزنيون قدي دولار وشتي كلتا معدي لعلي كابا 5 قرش وسخار النازنيو أكلتا معلت وشتي 5 قرش نحر أوسيخو قاز على ورحي لعلى 500 قرش يخون اللو مالتيو إنا حوالا بتعم يزوس هذا له كأسئلة نريو يورا خون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 276 قرش ندوي 0.1 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 10 شحن 1 قرشن يمزقلو يورو بناي داشن بانكي 280 قرش ندوي 56 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 10 شحن 56 قرشن يمزقلو يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعابة حوالا كلتا 210 قرش ندوي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 20 شحن كلتا قرشن يمزقلو كأسئلة نريو ناي سويسرلاند فرانكي كخون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 284 قرش ندوي 8 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 480 يمزقلو ناي سويس فرانك بناي وجاجن بانكي 291 قرشن 48 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 148 قرشن يمزقلو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعابة حوالا كلتا 235 قرشن ندوي 96 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 23 شحن 596 قرشن يمزقلو مالتيو كأسئلنا نريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بناي وجاجن بانكي 110 قرش ندوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 110 يمزقلو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعابة حوالا 238 قرش 100 ناي كندا دولار 10 شحن 886 قرش يمزقلو كأسئلة نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 101 قرشن 14 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 114 قرش يمزقلو أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعابة حوالا 126 قرشن ندوي 10 سنتيمن كشرف كلو
ميت ناي أستراليا دولار 12,620 يمزألو كأسئلة نريو ناي تشاينا يوهان يكخون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرش ناتوي 45 سنتيمن كشرف كلو ميت ناي تشاينا يوهان كل تشحن 145 قرش يمزألو ناي تشاينا يوهان بناي وغاغن بانكي 21 قرش ناتوي 9 سنتيمن كشرف كلو ميت ناي تشاينا يوهان كل شحن 109 يمزألو تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 27 قرشن 0.8 سنتيمن كشرف كلو ميت ناي تشاينا يوهان كل شحن 708 يمزألو مالتيو كأسئلة نريو ناي إنجليز باوند ستارلينج يكخون ناي إنجليز باوند ستارلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 198 قرشن ناتوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 19,835 قرش نمزألو باوند بناي وغاغن بانكي 306 قرش ناتوي 31 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20,631 قرش يمزألو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 355 قرش ناتوي 36 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 25,556 قرش يمزألو اسكاب حزي كنريو زنحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيرو قازيلا نريو خعاني ناي عرب هاجرات يكخون قدمنا ناي عرب هاجر مسكرنا لايك زي قوركم لايك شير زي قوركم شير سبسكرايب ناقوركم أبرتات وعني كم ناي عرب هاجر قدمنا نريو اتابع علمنا قدامي درجة تسريعات تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكخون ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 497 قرش ناتوي 0.1 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 49 700 حدا يمزألو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 616 قرش ناتوي 31 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 631 قرش يمزألو مالتي بطعمي وسخار إنا نهوزي كأسئلة نريو ناي يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانك 41 قرشن 15 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 41 شحن 15 قرشن يمزألو ناي دبي درهم بناي أواش بانكيس 43 قرشن ناتوي 9 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 43 شحن 9 قرشن يمزألو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 51 قرشن 48 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 51 شحن 48 قرشن يمزألو مالتيو كأسئلة نريو ناي سعودي عرب ريالي كخون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانك 4 قرش ناتوي 41 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعودي عرب ريال 4 شحن 41 قرش يمزألو ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانك 43 قرش ناتوي 52 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعودي عرب ريال 43 شحن 52 قرش يمزألو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 5 قرش ناتوي 41 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعودي عرب ريال 5 شحن 41 قرشن يمزألو مالتيو دقع بيتو وي معري كأسئلة نريو ناي أومان ريالي خون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا انقري كرات حواتي سعود عرب تركو هندي تحولوا لكم بتخكل كي قرنسكم كي وسوكم كندزي بخندزي أو زي بوتا نحول لنا لكم حسب ريتهم أكومنت صحفوا لنا يخم كأسئلة نريو ناي أومان ريال يخون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 491 قرشن 82 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 49 شحن 182 قرشن إن تشرف وعلى كأسئلة نريو ناي جوردان دينار يكخون ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 366 قرشن ناتوي 57 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 26 شحن 657 قرشن يمزألو مالتيو
ቀፂልና ንሪኦ ናይ ባህሬን ዲናር እዩ ክኸውን ናይ ባህሬን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 500 ቅርሽን ነጥቢ 80 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ባህሬን ዲናር 50,000ን 80 ቅርሽን ይመፅእ ኣሎ። ቀፂልና ንሪኦ ናይ እስራኤል ሽቅል እዩ ክኸውን ናይ እስራኤል ሽቅል ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 60 ቅርሽን ነጥቢ 06 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ እስራኤል ሽቅል 6,006 ቅርሽን ወይ ከዓ 1,000 ናይ እስራኤል ሽቅል 60,000ን 6 ቅርሽን ይመፀሉ ማለት እዩ። እንግዲህ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ሸርፊ ብጣዕሚ ዝውስኽ ዘሎ ሓደ ምሁራን ከም ዘመልክትዎ ድማ ገና ሓዋላ ብፀሊም ዕዳጋ ማለት እዩ እስካብ 300 ከም ዝኸውን ብባንኪ እውን ውሽጢ ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ኣብይ ኣሕመድ ማለት እዩ ልዕሊ 200 ከም ዝገብሩ እዮም ምሁራን ዝናገሩ ማለት እዩ። ስለዚ ክብራት ኣሕዋቲ ኣነ ከምቲ ኩሉ ግዜ ዝብለክም ብፍላይ ድማ ደቂ መዳን ቅመም ገንዘብ ክህልወክን ይኽእል ኣብ ደገ ማለት እዩ ኣብ ባንኪ ይቀመጠለይ ከይጠፍአኒ ኢልክን ክትልእኻ ትኽእላ ኢኽን ከምቲ ንሪኦ ዘለና ናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ብጣዕሚ በቃ ዋጋ ሲኢኑ እናወደቐ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ምክንያቱም ዶላር 200 300 ቅርሺ ኣትዩ ኣሎ ማለት እቲ ገንዘብ ይወድቕ ስለ ዘሎ እቲ ሰብ ድማ እቲ ናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ናብ ዶላር እናገዝአ እዩ ከቕምጦ ዝኽእል እታ ዘለቶ ኣማራፂ ንሳ ወይ ከዓ ሓደ ንብረት ገዚእኻ ምቕማጥ እምበር ኣብ ባንኪ ገንዘብ ምቕማጥ ማለት ብጣዕሚ ዓብዪ ኪሳራ እዩ። ስለዚ ኣብ ኢትዮጵያ ገንዘብ ለይኩም ተቐማጥ እንድሕር ትገብርዎ ኮይንኩም ወይ ናብ ንብረት ምቕያር ወይ ከዓ ብዶላር መሓዚ ዘዋፀኩም ያው እዚ ከም ሓፈሻዊ ሓሳብ መሃቢ እምበር እንግዲህ ዘዋፀኩም ንስኻትኩም ትፈልጥዎ ብዝኾነ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ። እስካብ ቪድዮ ፍፃመ ንዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እየ። ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ኣይትረስዑ። ሓሳብ ርእይትኹም እውን ኣብ ኮሜንት ፃሓፉለይ ንስኻትኩም ከ እንታይ ሓድሽ ነገር እኒሆ ንዝብል ኣብ ኮሜንት ፃሓፉለይ ብጣዕሚ ኢና ንፈትወኩምን ነኽብረኩምን ክብራት ኣሕዋተይ ሰናዩ ባይ ባይ